سلسلة شهر رمضان المبارك. اليوم المعلومة مالتنا أنا بالنسبة لي أعتبرها ذهبية. ليش؟ لأنه كنا نعرف أنه لازم بشهر رمضان نرطب جسمنا، لأنه عندنا وقت صوم طويل، إذا لازم احنا نرطب جسمنا حتى نحافظ على الصوم، وبنفس الوقت جسمنا يبقى صحي. احافظ على الصوم وارطب جسمي مو معناته اجي واشرب مي بكميات عالية، جسمنا راح يفتهم وراح يطرح المي بكميات عالية، ومن راح يطرحها راح يطرح وياه الفيتامينات والمعادن. اذا انا لازم شنو اسوي؟ من الفطور عندي لحد السحور الغذاء مالتي لازم اخلي بيه الياف. الالياف هاي شلون انا اعرفها؟ افوت باختصار طبعا على السريع على الجوجل، اطعمه غنية بالالياف، اشوف شنو اللي يناسبني، شنو اللي اني احبه، اجيبه اخليه من ضمن نظام الغذائي. بالتالي هنا الالياف راح تاخذ السوائل اللي.